صباحو. حابب احكي لكم عن تحت سابع ارض. انه صراحة انا ما كنت متوقع هيك، لانه في كتير اسباب يخلوها مالها هيك. توقيت حساس، رمضان كريم علينا وعليكم، جمعة مباركة. الوقت حساس والنمط الموسيقي كتير جريء، مخاطرة كبيرة كان، بس انتو دايما بتأثبتوا لي انه ما في شي بيصعب عليكم. الحمد لله، والف مبروك الي والكم على النجاح. بحبكم انا. وما بعرف اذا انا نسيت اخبركم او انتم ما انتبهتوا، بس نحن هلا حاليا الستة عالميا بتحت سابع ارض بفضلكم، جاورني اللي خلقكم. والاهم من كل هاد انه نحن بعدنا متصدرين بقوائم بيلبورد ليفانتين والوطن العربي بأغنية دكتور. الحمد لله. بس اللي حاب احكي فيه اكتر هو ما بعد رمضان. حيكون في كتير اشياء حلوة انا مجهز لكم اياها، وبوعدكم بمستوى ليس اقل من عالمي، لانكم تستحقوا هذا الشيء. انتم مالكم جمهور عادي، تحبوا حنان يا حلوين. صباحو. رح اعطيكم سر اللون اللي اخذته وليش شو اللي متغير فيني وليش هيك محلو شوي. صراحة عم بستخدم شيء كتير حلو، هو اني ما رد على حدا. تحلى وجربها.